هذا النشاط في إطار بحث مؤسسة الإبداع الفني والأدبي على الأصوات الشابة والجديدة، وبالتالي في إطار تفعيل مجموعة من المذكرات الداخلية والبرامج اللي التزمت بهم مؤسسة الإبداع في شخص السيد رئيس المصلحة السي زيدي محمد النوري، وكذلك الإخوة في مؤسسة الإبداع بهدف خلق واحد الدينامية فنية وإبداعية داخل الإقليم خنيفرة. الحضور ديالنا اليوم كلجنة لحضور لاستماع الاصوات الجديده وانتقائها بهدف تكوين واحد الفرقه صوتيه ان شاء الله اللي غادي تكون هي الفرقه الصوتيه ديال مؤسسه الابداع. وبالتالي فهذا ما تينفيش اننا غادي نقلبوا على اصوات اللي هي منفرده ومتميزه اللي غادي تمثل كذلك الاقليم في الاقصائيات ان شاء الله الجهويه والوطنيه في مجال الغنائي، وكذلك الى لقينا كذلك حتى عازفين بحول الله. المبادره اليوم كانت هي الانطلاقه وهي البدايه بالنسبه لمؤسسه انوال، وفي اطار ان هذا الانطلاقه الاولى ستعقبها مجموعه من المبادرات الاخرى في مختلف مؤسسات الاعدادي والثانوي بالاقليم. وبهذا الخصوص كنتقدموا بالشكر لكل الاخوان اللي ساهموا معنا من فنانين وعازفين اللي عاونونا واللي جاوا شكلوا معنا لجنه ديال التحكيم بحكم التمرس ديالهم وبحكم الكفاءات المهنيه ديالهم وبحكم الذوق ديالهم الفني الكبير. عليك الهارب ما تحت تجاوب، قلبي في حبك دايب، فيها جايب فيه غريب. بالله عليك يا الهارب ما تردح تجاوب، قلبي في حبك دايب، فيها جايب فيه غريب. بالله مكوي بالنار وطشان، مكوي بالنار وعنا الأمان بفضله زاد وصول من قبله تمسكوا بحبله وعملوا بعدله. أهلا مرحبا أنت المهتدى بقلب قريب بنفس حبيب. الله الله لما هداني هو فصرت عابدا مملوكا له هو لا إله إلا الله. Oubliez ma peine immense ou ma douce souffrance. J'aime le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. لغة العالم تنطق باسمك أمي وتضم شفاها وتنادي لك يا أمي. ماما يا يما يا يما يا مامتي يا مامي يا أمي. ماما يا يما يا يما يا مامتي يا مامي يا أمي. أستاذ متقاعد، أستاذ مادة اللغة الفرنسية، عازف آلة الناي. هو أستاذ في المعهد الموسيقي في مكناس، هو ولد المنطقة ولد بلاد خنيفرة، وبغى يساهم معنا في هذه العملية هذه، يعني كان ليه الشغف وفرحان بزاف بهذه المبادرة هذه. دونك إن شاء الله غادي يعرفنا على الناس اللي غادي يوصلوا لكم إن شاء الله لشي داكشي اللي كتبيع سي عبد الله. عون في مؤسسة الإمام علي وشونطر المغني ان شاء الله. حتى اللي بغى يتسجل عندنا في مؤسسه الابداع بالنسبه للمسرح السي حامد راه غني عن التعريف. الصعيد عازف على آلة الكمان. استاذ عبد العزيز ينوس، استاذ الماده الامازيغيه في مؤسسه الابداع الفني والادب. استاذ التربيه الموسيقيه ومؤلف وملحن. هو استاذ ماده الصوره والصوت، وهو المؤطر ديالها بطبيعه الحال على مستوى مؤسسه الابداع الفني، وبالتالي كذلك صاحب الموقع الجميل والمعروف عين خنيفره، وبالتالي هو اللي كيفتح خنيفره على العالم في الحقيقه في الاخبار ديالها الثقافيه الفنيه الابداعيه، وكنشكروه. وعلى ما بان لي كاين الحمد لله طاقات زوينه، كاين اصوات جميله خصها غير تسقل شي شويه وتاثر
وان شاء الله غادي يكون داكشي زوين ان شاء الله في المستقبل. صرفنا على برنامج انتقاء، بداية برنامج انتقاء الأصوات في المؤسسات التعليمية. مؤسسة أنوال هي أول مؤسسة انتقينا فيها أصوات، وركزنا فيها بشكل كبير على الذوق الموسيقي، التركيز على الإيقاع وعلى الطبقات الصوتية. ما باقي إن شاء الله غادي نبنيوه مع التلاميذ ديالنا إن شاء الله. إذا هذه هي بداية ديال مشروع كبير إن شاء الله على مستوى ديال المديرية الإقليمية. بالمناسبة كنشكروا مؤسسات الإبداع الفني بإقليم خنيفرة، وكنشكروا بزاف على المجهودات ديالها في هذا الميدان هذا، وكنتمنوا لهم مسيرة موفقة. وهذا العمل اللي داروا اليوم اللي في اختيار مواهب في الغناء والعزف مبادرة جيدة. لا تروح مربع إرويشايا مزيد إرويشايا مزيد نفرح نتلا لا تروح مربع إرويشايا مزيد إرويشايا مزيد